بسم الله الرحمن الرحيم. ليس كل الكلام يكتب للتاريخ، لكن كل الصمت في وقته جريمة. اليوم ما جيتش باش نهضر بالفصحى، جيت نهضر بلسان الشعب، بلسان الفقراء، بلسان من فقد القدرة على الشراء، بلسان كل جزائري يهمه أمر الجزائر، بلسان اللي يروح للسوق ويرجع يده فارغة وجيوبه خاويين. يا عمي تبون، الطماطيش راهي فوق 20,000، الزرودية فوق 17,000 وخلي الباقي. واش اللي تبدل فيها؟ ولا تهدر؟ ولا عندها دبلوماسية باش ارتفع الثمن ديالها كما البترول؟ الشعب راه يتساءل علاش كل الخضرة ولات فوق 15,000؟ علاش اللي يخدم نهار كامل ما يقدرش يوفر طبق خضرة لولادو؟ هذا ماشي سؤال سياسي، هذا سؤال لقمة العيش. يا عمي تبون، الشعب سماك بالعم واطلق عليك عمي تبون، تسمية في كبار الدول ما صراتش. عمي في قاموس الجزائر ما تعطاش لأي واحد. العم هو اللي تثق فيه، اللي تروح ليه كتضيق بك الدنيا، اللي تقول له همك بلا خوف. وانت في بداية الحكم ديالك التجأت لربي سبحانه، رحت لكبار علماء الجزائر قلت لهم ادعوا لي باش ربي يوفقني ونقوم بهذا الشعب. ما تخافش، هذا العبد الضعيف لله على باله بكلش، والدليل ربي يعطاك القبول والشعب حبك. الناس وثقت فيك بصدق. الثقة كيما هذه ما تتكسرش، بصح الثقة كيما الزجاج مرة تتكسر ما تتصلحش. نشوفوا هذا المواطن من ولاية وهران باش نبين لك برك بلي الشعب راه جايب الخبر واش راه صاري. على بالنا بلي الناس اللي بين الدولة وبين الشعب هما اللي محبين يكسروا هذا الرابط القوي. نشوفهم بعد نهضروا. شبون حق ربي راهم يكذبوا عليك، اقسم بالله العلي العظيم راهم مخروبه من تحت. راني في قلب وهران في كناستيل بالذات راهم قاطعين الماء. علاش يميزك حوسوا يهجوا الشعب باش يخرجوا لك الشعب. كيف انا نسكن على بعيد على البحر ما با 500 متر ما عنديش الماء باش نستنجى يا ضرف. عمي تبون راني نهضر لك حقيقه، قسما بالله العلي العظيم ما نكذب عليك، ما نقول لك جزائر سويسرا، هذه حقيقه لا بين بنو بلادنا. عندك ناشفه وهران، اقسم بالله العلي العظيم دا راهي ناشفه. وهذه عينه ماشي السلطه ولا الدوله ولا لا، اللي راه من تحت راهم يخربوا فيها. العصا عوجه من الفوق بصح مسخه من تحت، هرد الميار دخلهم كاع الحبس. تحياتنا ليك وربي يقدرك، تحيه الدوله الجزائريه مع الرتب حتى الفاكتور. ما راش عندنا الماء، ماشي نقولوا ما عندناش الماء، بحر علينا 500 متر بحر بعيد علينا، كي ما كاينش الماء شكون هذا اللي بيخربها لك؟ اللي راه من تحت عمي تبون زيرهم. تحياتنا ليك وتحيه الدوله الجزائريه، ورانا معاك ظالما او مظلوما، هادو اللي لازم يتحاسبوا. تحيه الجزائر. هذا الرجل بالك تلقاه ما عنده لا منصب ولا مال، عنده كلمة حق قالها، يشكي من انقطاع الماء ويقول باللي هذا الأمر متعمد باش تكسر الثقة بين الدولة والشعب. وأنا أقول نعم، هذا الواقع. كاين ناس شغلها تزعزع تهيج الشارع، حابين الشعب يهيج، حابين الشعب ينحي الثقة اللي ودعها في الدولة باش بهذه الأمور. الضربة الكبيرة ما راهيش تجي من الفوق، راهي تجي من تحت، من اللي قريب للمواطن، اللي يخلي الزبل يتراكم في الأحياء ويقول الدولة ما تخدمش، اللي يقطع الماء الشعب من بعد يبعث ناس تتكلم باسم الوطنية ويخلي الشعب تشكك في نزاهة الدولة. القضية مدروسة والشعب فاق، لكن السؤال مطروح، سلك الأمن ماشي عايشين معنا باش ما تشوفوش الناس اللي راهي ترفع في الأسعار؟ أنا شخصيا نبهت، كتبت وحذرت. النفايات على مستوى الحي ديالي كانت تفوت 20 يوم باش يجوز الكاميو حاشاكم تاع الزبل باش يرفدها، وهذا ماشي إهمال أبدا. قلت لكم كلش مدروس، هذا مفتعل. كاين ناس حابين الشعب يثور وترمي المسؤولية للفوق، وفي الحقيقة اللي لتحت هو اللي راه يضرب في الاستقرار. وأسفي الكبير على بعض الجهات الأمنية، كيفاش ما تفطنوش، كيفاش الشرطي والدرك يشوف الحي ديالو يتخرب وما يهدرش. الواجب ديالكم اليوم تفتحوا عينيكم مليح، الخطر ماهوش غير في السلاح، الخطر أحيانا في كيس الخضر. تلقى الطوماطيش ب20,000 والشعب راه يجوع. يا عمي تبون، قلت كلمة ما يفهمها غير اللي يعشق هذه البلاد. قلت لازم الجزائر توصل لسنة 2027، وهذا مش كلام عادي، هذه رسالة، واللي يقرأ بين السطور يفهم. بعد سنة 2027 رايحة تبان الحقيقة، حقيقة الكلام، وفي الحقيقة هي رايحة تكون محطة انطلاق
لكن فوق هذا غير مسموح لي باش نبوح به ونوجه كلامي لسلك الأمن، وأنا أقول راقبوا وافهموا وامشي بهذا الكلام تحسبه هين وهو عند الله عظيم. تبقى تقول بلي هذا سريع يقدر هذا يأجج الأوضاع. هكذا قالوا لنا الزمان العود اللي تحقروا يعميك. الدولة الجزائرية راهي واقفة واجب علينا باش نوقفوا معها. أحيانا المنصب ما يكونش غير دراهم، المنصب هو وفاء، هو ثقة، هو أمانة. يا شاف دو بريغاد، يا كوميسار، وصلوا الرسالة، هذا مش كلامي، هذا صوت الشعب. وانتم تاني راكم الشعب، كيما احنا ننضروا انتم تاني تنضروا. دير تقرير وبعتوا المسؤولين وخافوا ربي في هذا الشعب، لأن الحقيقة المرة كاين بزاف أمور ما توصلش للرئيس، والرئيس إنسان ما يشوفش كلش، ما عندوش بصيرة ربانية، حاشا ولله. لكن في حاجة عجبتني، رجل ميدان يعمل المستحيل باش يقوم بهذا الشعب، لكن كاين ظروف صارت في عهد خلاته يدور البارابول للخارج أكثر من الداخل، والأمر صح كان لازم عليه باش يدور البارابول للخارج. صارت تحالفات عظمى على الجزائر والمحروسة عند رجالها ولله الحمد، لكن اللي دايرين به واجب يوصلوا الحقيقة، مش غير الصورة الزينة تاع بونجور بونسوار وهذه حضرة وهذه سيديايا. لا الجزائر ما تخلصش في هذيك الحلقة، واللي راهم حابين يهيجوا الشعب انتبهوا، الجزائري صبار، يصبر ويصبر ويحتسب، بصح داخله نار، وإذا جا نهار الشدة يعرف بلادو، يعرف شكون معاه وشكون ضده. الشعب حار مقاتل بالطبيعة ويعرف يفرق بين الحق والباطل، ولهذا يصبر من أجل الله أولا ومن أجل استقرار الجزائر ثانيا. يا عمي تبول، اليوم الشعب ما يحتاج وعود، يحتاج قرارات. افتحوا تحقيق جدي في المظاهرة. شكون اللي راه يتحكم في السوق؟ شكون اللي راه يرفع الأسعار؟ ما تربطش كلش بالوضع العالمي، حتى ولو كانت الحروب ما توصلش الأسعار لهذه الدرجة. فعلوا الرقابة في الميدان، خطر حقيقي راهو داخل الأحياء مش غير في الحدود. ومن فضلكم الناس اللي وضعت فيهم الضيقة الدولة وكلفتهم بالمراقبة ما تخونوش الثقة، وهذا احترموا القيادة واحترموا الشعب. أنا ما نهضرش من فراغ، وأنا ولد الدولة نعرف الكبيرة والصغيرة، وإذا نسكت نحس روحي خنت أمي، وأمي هي الجزائر. ثقتنا في القيادة العليا كبيرة، وخاصة في عهد عبد المجيد تبون، بصح اللي تحت لازم يتحاسب، لكن اليوم لازم تحقيق حقيقي. وشكون راهو يلعب بقوت الشعب؟ الجزائر المحروسة بالله، وعندها رجالها ونساها، حتى المرأة راهي داخلة في هذه المعركة. الجزائر كنقول لكم آية الرب في أرضه. كاين ناس تشكك في كلامي، حمد ربي على أمر عرفتوا بعد ما قاسني الابتلاء أن الجزائر عندها ناسها، وعرفت علاش عبد الرحمن الثعالبي سماها بالمحروسة. هذا العالم الرباني لم ينطق هذه الكلمة من فراغ بل عن يقين. الآن حندورك يا مواطن، بارطاجي بقوة، خلي الحقيقة توصل، خلي الرئيس يعرف واش راهو صاري. وصلوا صوتكم رغم من يريد التعتيم، وصلوا صوتكم يا أخي، سميتوه عمي، ما لا وصلوا صوتكم لعمي تبون. شارك الحلقة وعلق باسم ولايتك، باسم أولادك، باسم الوطن، باسم الأجداد، باسم الشهداء، باسم الجزائر. هذه الروح اللي قررت تستقر في كل جزائر. ما لما تكونش خايف ولحق صوتك تقدر تبارطاجي. الجزائر تحتاج رجال، والله يسهل بينك وبين ضميرك. أنا اللي عليا درته، كلمة حق قلتها، وقفت في وقت الناس اللي كانت تخاف، وهدرت في الوقت الناس اللي كانت تخاف تهدر. بأمر من رئيس الجمهورية قال الانتقاد البناء، وأنا راني ننتقد، حب من حب وكره من كره. الجزائر أولى على مصلحتك. هذا مش هجوم، هذه صرخة من القلب. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر.